عالسلامة، اسمي يسرا. اليوم باش نعمل لكم fan lecture جديدة على اخر كتاب قريته اللي هو Bloodline لسيدني شيلدون. الكتاب بال anglais. الحاجة الباهية اللي فيه l'anglais facile، معناها تقرا facilement، ماهوش compliqué، surtout للي يحبوا يقراو هكا اول مرة بال anglais ولا حاجة. Bon، هو thriller en principe ومكتوب عليه من تالي greed، betrayal، sabotage and the ties that can kill. Donc الكتاب انا عطيته 3 stars في ال Goodreads خاطر ما كان ليش coup de cœur كلك الدرجة وماهوش خايب، خاطرني زيد استمتعت كما نقولوا وانا نقرا فيه. تنقول لكم شنو الحاجة اللي خلتني ما عطيتوش four stars على الاقل في ال Goodreads. Donc كما قلت لكم كتاب facile كل شيء. l'histoire نتاعو تحكي على قصة طفله وريثه نتاع شركة كبيرة اللي هي Ruffy and Sons، société pharmaceutique. بوها مات soi-disant في accident، طاح من الجبل وهو يعمل فك تسلق الجبال ولا مدري شنو. طاح سيلو مات. في الاخر يطلع ما ماتش كيما نقولوا accident، mais مات مقتول. وفي كيفاش يقولوا هما في الاعضاء نتاع المجلس نتاع الشركه، هي privée، donc ما نجموش يبيعوا les stocks نتاعهم. Donc كل واحد فيهم تنجموا تقولوا ينجم يكون هو اللي، اي ماما مانيش نكذب، بالحق هذيك الحكاية. Donc نجمو تقولوا كل واحد فيهم ينجم يكون suspect معناها. في الكتاب تلقى bien sûr ال profil نتاع كل واحد فيهم. فما اللي الي كذا من l'Angleterre، فما درا شكون من المانيا، خاطر عندهم هما فرع في كل بلاصة في العالم، في المانيا، في ايطاليا، في فرنسا. Donc عندهم فرع في كل بلاصه. وفما هذا ريز اللي هو ماهوش معناها من ال famille، donc ما نجمش يملك stock ولا حاجه، اما هو كما نقولوا شد الكل في الكل وكان اليد اليمين نتاع بو اليزابيث اللي مات في الجبل. Donc ما ينجم كما نقولوا يترأس المجلس ولا ياخذ des stocks كان كي يعرس بواحد معناها من ال famille روفي، وما بقى disponible كما قالوا هما كان اليزابيث، هي معناها ال single الوحيدة في ال famille اللي نجم ياخذها. Donc لهنا تبداو تقرا في الكتاب، ال partie الاولى من الكتاب يحكي لك ال détail نتاع ال détail نتاع ال détail نتاع ال profil نتاع كل واحد فيهم، معناها يحللهولك ملي كان صغير مازال كي بدا يخطو في خطوته الاولى كما نقولوا حتى الى يومنا هذا. معناها تخيلوا انت، معناها تخيلوا انتم، ما نعرفش انا قداش من personnage في الكتاب، كما نقول لكم معناها presque هذا الكل يعرفوا ب les personnages، معناها اليزابيث هاي هاي هاي، ريج ها ها ها، فلان ها ها، كلهم par détail رجعوا حتى الرئيس الاول كلي their grandfather كما نقولوا، حكيتو من الاول بالكل منين بدات. Donc يبدو يحكوا لك بالتقسيط المريح، و معناها ما فماش علاش كان ينجم، ما نعرفش انا في chapitre يحكي هكا vite fait على كل واحد فيهم، وانت au cours de معناها les événements تزيد تعرف عليهم. فمش علاش باش تعمل لي ما نعرفش انا 100 chapitre تحكي لي عليهم par détail، وبعد معناها جاك الطرف هذاما تك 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 بقيت القصة كيفاش باش يبداو يصيروا des tentatives انه ثم شكون باش يحاول يقتل اليزابيث. Donc c'est simple انه طول باش يمشي في بالهم اللي فما شكون يحب يقتلها باش les stocks يولي publics، ينجموا يبيعوا les stocks نتاعهم. Donc شكون كل مرة الكاتب يهزك لفلان، شك في هذا، شك في هذا، شك في هذا، تقعد انت حاير شكون اللي فيهم المجرم. في اخر chapitre ولا في اخر صفحتين يمكن من الكتاب تك يجيك العبد اللي انت ما كنتش تتوقعه. انا والله لما حنا ما توقعتوش، على خاطر ما فما حتى indication في الكتاب يدل اللي هو معناها هو اللي قتل، على خاطر quelque soit في les événements معناها وكل شيء، مش زعما خاطر ما تعطيش فيها، ما خاطر كما نقولوا ما كانش présent في الاحداث. ماما نتكلموا زوز ما عادش يسمعونا راه. Donc ما كانش présent في les événements باش تقول هو اللي قتل ولا مش هو اللي حاول يقتلها ولا اللي هو. Donc كما قلت لكم عطيته 3 stars في ال Goodreads خاطر ما كانش مشوم لك الدرجه، معناها ça m'a fait plaisir اني قريتو، اما ماهوش coup de cœur. فما paragraphe اللي عجبتني في الكتاب. Time is the enemy of love, the thief that shortens all our golden hours. I have never understood then why lovers count their happiness in days and nights and years, while our love can only be measured in our joys and sighs and tears. هذه كل poème صغيرة قريتها في الكتاب عجبتني. هذه dédicace اللي يقولوا لي كاميدو عاقل وما يعملش حس. Donc voilà، ما نعرفش كي سمعتوني بالكدا في ال book review هذايا. Donc voilà، هذايا الكتاب اللي قريتو، شريته من نقرا.tn، خديته ب2000. وقولوا لي انتم فاش تقراو، وراكم ان شاء الله المرة الجاية في فيديو جديد. Très bientôt، bye bye.